عشان بكلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد ان شاء الله من قناة منصور فود كورنر. والحلقة دي قررت اعمل ايه احسن فرايد تشيكن في اسماعيلية. والحلقة دي برضه انا هصنفها ما بين المطاعم المصرية العادية البراندات، سواء بازوكا او سواء هارت اتاك اللي من اسماعيلية اصلها، اللي هو 61 طبعا ده معروف، وريزو دوت كان فاتح جديد. الحلقة الجاية ان شاء الله انا هعملها عن الفرايد تشيكن السوري. طبعا السوريين بيعملوا معادله صعبه، بيديك كميات مع سعر حلو، فهنشوف الدنيا هتقول ايه. وهنبتدي باول واحد معانا وهو اقل سعر 61. هنا اقل واحد فيهم كان بسعر 92 جنيه واخد حوالي تلت ساعه. ونطلع الكاس البوكس، علبه كولسلو وشوكه وكيسين كاتشب. طبعا جبت الفراخ ديت كلها، مع ان انا بحب السبايسي، بس جبتها عادي بحيث ان انا اشوف الفراخ يعني طعمها من جوه التتبيله، لان طبعا لما بكون سبايسي ما بتعرفش اصلا تستطعم الفراخ، ما بتعرفش تقول الفراخ طعمها ايه، قديمه جديده، فما بتعرفش. فهنشوف الدنيا هتقول ايه مع الفراخ العاديه دي. في طبق بطاطس جوه هنا طبعا هو، وعيش كمان، وصوص شيدر 92 جنيه 61. بصراحه عامل حاجه حلوه جدا. احنا جبنا من كل مطعم قطعه دبوس وقطعه صدر عشان برضو نجرب هنا وهنا. ده شكل الفراخ، ودوت البريدنج. بريدنج ايه يا عم؟ احنا مش بتوع الكلام ده. والله معاه حق يا جدعان، ولا بريدنج ولا فرايد تشيكن ولا الكلام ده كله. لون الفراخ من بره، نبص كده على لون الفراخ من بره عامل ازاي، ونخش على فقره الميزان نشوف الفراخ هتقول ايه. هنوزنها قطعه قطعه. اول حاجه الدبوسه جابت 87 جرام. الصدر جايب 143 جرام. بسم الله. انا نسيت اوريكم البطاطس. ده شكل البطاطس. هو البطاطس هنا شكلها كويس بس ما فيش عليها بهارات كتيره. طب بقى ناخد ايه قرمه من هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الغلاف بتاع الفراخ من بره يعني في بهارات بسيطه قوي، في نسبه ملح بسيطه قوي محسوس بيها، بس الفراخ كويسه ما فيهاش زفاره، بس انا حرفيا مش حاسس بتتبيله. انا عايز اشوف طعم الفراخ من جوه عامل ازاي. نشوف بقى ايه الدبوسه هتقول ايه. هي بصراحه الدبوسه طعمها حلو قوي، احسن من الصدر. يعني الدبوسه طريه، اللحم من جوه طري، هنا ناشف شويه، لحمه الصدر نفسها ناشفه. بس تعليق على الدبوسه هنا ان العظم مسود شويه، تحس ان الفراخ قديمه سنه، لكن كبراند من اسماعيليه وبيقدم بالسعر اللي هو 92 جنيه وبطاطس وكولسلو وصوص جبنه وعيش وتغليف. لا بصراحه حقيقي يعني اتمنى ان هو يظبط الدنيا اكتر شويه، وان هو ندعمه لان هو براند اسماعيلاوي. الكولسلو بتاعهم بقى نشوف ايه الدنيا. هنجرب الصوص يا باشا، هنجرب كل حاجه. هو برده تعليقي ان الخضار بتاع الكولسلو لازم يتقطع انعم شويه. نشوف بقى يقول ايه. الكولسلو فيه نسبه حموضه زياده، تقريبا الليمون زايد، او في نسبه خل بسيطه كده، في لذعه بسيطه كده. ندوق بقى الصوص الشيدر دوت، هو تقريبا عامله عنده هو، ريحته كويسه. هندوق مع البطاطس. هو كويس مقبول صوص شيدر، بس مش اللي هو يخطفك يعني، فما عجبنيش قوي بصراحه. وتاني واحد معانا هو بازوكا بسعر 100 جنيه، اغلى 10 جنيه. نشوف بقى ايه عيش وعلبه. وبازوكا بسعر 100 جنيه، اخد حوالي 5 دقايق بالظبط. رحت لقيت الفراخ جاهزه، اتمنى ان هي تبقى سخنه. الوجبه دي اسمها بازوكا سناك بوكس، قطعتين، يجي معاها بطاطس والقطع وعيش بس وكيس كاتشب. في مناديل برضه عشان ما نطلبها. شكل العلبه، بس انا ما بحبش اكل كده، لازم افتح العلبه كده واتعايش. البطاطس يعني مفيش طعم، عامله زي بطاطس البيت، بس الزيت نفسه اللي مقليه فيها مديها طعم كده غريب، او ممكن ريحه الورق دوت نفسه هو اللي مديها الطعم، مش عارف، في حاجه غريبه. مفيش اي بهارات خالص عليها. البطاطس ناشفه خالص يعني. برضه انا جبت دبوسه وصدر. هنا الباشا هنا بصوا يعني طري قوي، يعني حرفيا دقيق، انا مش حاسس بقرمشه خالص. نفس الفكره برضو الصدر، يعني حاجه بسيطه قوي. اتمنى ان الطعم يعجبنا ونشوف الطعم هيقول ايه. هنوزن بقى، نخش على فقره الميزان، نخش على الدبوسه عامله 96 جرام. ونشوف الصدر، هو ده تقريبا صدر، ده صدر ولا ايه؟ ونشوف حته صدر كام. 130 جرام. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا في الصدر هنا، الصدر من جوه طري، يعني اللحم نفسه طري، وفي بهارات كتيره قوي. يعني انا طالبها مش سبايسي، حاسس بطعم بهارات كتيره، مش بهارات شطه، بهارات ملح فلفل اسود. بس اكتر حاجه مضايقاني الدقيق نفسه دوت، مدي طعم الفراخ عجيب شويه، مش حاسه خالص. خش بقى على الدبوسه. نفس تعليقي برضو، الدبوسه طريه وكل حاجه، بس في طعم بهارات كتير قوي يا جماعه. يعني انت مزود بهارات هنا على الاكل، طب زود شويه بهارات مثلا على البطاطس او حاجه زي كده. فبصراحه بازوكا ما كيفنيش قوي بصراحه يعني.
كبراند ومشهور وكده لا ما عجبنيش قوي. ونشوف العيش بتاعهم، هو العيش طري يعني بس مش طازه، يعني احسن شويه، بس صندوق مش طازه خالص يعني يا جدعان. يعني انا مثلا عامل زي عيش كنتاكي، طبعا كنتاكي مقاطعه وانا ما كنتش بروحه اصلا خالص، بس انا هاجي افتح السندوتش دوت اعمل سندوتش بصوا يعني مش فاهم بصراحه يعني. وتالت واحد معانا هارت اتاك. هارت اتاك بسعر 110، اخد حوالي 25 دقيقه، طول قوي في الاوردر. اتمنى ان هو يعجبنا بقى. اول حاجه معانا علبه كولسلو، عيش، البوكس بتاعنا، كيسين كاتشب. اول واحد يفتكرنا بجوانتيات ما شاء الله، حاجه حلوه قوي. مناديل ايه ده، وشوكتين، علبه بطاطس. شوف بقى الفراخ هنا صغيره شويه، ده شكلها يعني، ده شكل الدبوسه شكله صغير قوي. هو الصدر برده نوزنهم برده ونشوف هيقولوا كام جرام. بطاطس كويسه نفس تقطيعه بازوكا بس عليها شويه بهارات. ده شكلها الدبوسه جايب 71 جرام يعني تقريبا، ما عاملين لها ريجيم دي او حاجه. الصدر جايب 108، يعني مش عارف ايه بصراحه القطعه الصغيره ديت. هو هنا برضو يعني نفس التعليق بتاع بازوكا، الغلاف اللي على الفراخ نفسه طري يعني مش زي بتاع 61 يعني بصراحه. التغليف الغلاف الفراخ نفسها البريدنج نفسه الدقيق حاجه هو مقرمش لوحده. يا رب الطعم يعجبنا. طبعا نبتدي بالدبوسه. نبتدي بالدبوسه. بصوا هو هنا قلنا في 61 كان في طعم ملح شويه، بازوكا كان في طعم بهارات، هنا مفيش حاجه حرفيا، دقيق فراخ ولا تتبيله ولا اي حاجه خالص. فبصراحه هنا الفراخ العاديه اللي هي الاوريجينال ديت ما فيهاش اي تعب خالص في التتبيله خالص يعني. مش عارف اكيد طبعا احنا لو دونا الصدر كده هنشوف هيقول ايه. نفس تعليقي يعني مفيش بهارات خالص، تكاد تكون معدومه، دقيق فراخ بس يعني. بس هو معوضنا هنا في البطاطس بصراحه. البطاطس برضو طعمها ايه، هي البطاطس رفيعه قوي ما تعرفش تستطعمها يعني. بص حتى بص مفيش، ما تعرفش تستطعم البطاطس من جوه. فبصراحه ما عجبتنيش البطاطس ولا عجبني الفراخ اصلا يعني. يا رب الكولسلو بقى يعجبنا. هو اكتر حاجه عجباني بصراحه في الكولسلو ان هو متقطع صغير يعني. بص الحركه دي بتكيفني قوي بصراحه. الكولسلو عجبني قوي هنا، الخضار متقطع ناعم خالص. بص على العيش برضو مش عارف بتوع الفراخ المقليه دول العيش بتاعهم ما بيبقاش طازه. طبعا يا جدعان يعني انا بحترم هارت اتاك لان هو من اول المطاعم اللي كانت شالت البيبسي والحاجات ديت، وطبعا كان بيدعم اخواتنا. فاتمنى بمناسبه الفيديو دوت ان احنا ندعي لاخواتنا وربنا يا رب ينصرهم باذن الله. واخر واحد معانا هو كان مطعم فاتح جديد في شارع البلاجات اسمه ريزو. انا شفته بالصدفه فقلت ايه ان انا برضه احطه مع القايمه ديت لان دوت مش سوري. عيش من براند ريتش بيك، علبه كولسلو شكلها غريب شويه، والفراخ في كيسين كاتشب. ريزو هنا كان بسعر 109 جنيه، اخد حوالي بالظبط 19 دقيقه. ده شكل البوكس بتاعهم، بطاطس جوه مع الفراخ. البوكس نفسه تقيل، حاسه تقيل شويه حلو. بص هو ده بقى اللي انا بتكلم عليه يعني، اللي هو غلاف الفراخ اللي هو المقرمش ده يعني. بص في قرمشه يعني، في قرمشه مش دقيق، مش دقيق وخلاص. فبصراحه الحته دي بتعجبني قوي في مطاعم الفرايد تشيكن. هو المفروض اصلا فراخ مقليه يعني في قرمشه. مش عارف بقى بازوكا وهارت اتاك نسوا الحته دي ولا ايه ده. انا كنت قايل له دبوسه وصدر ولا ايه. والله هو راجل كريم، هو ادانا ورك وادانا صدر. هنشوف، ما بصراحه مش عارف بقى هنظلمه ولا ايه، بس يعني هنشوف الدنيا هتقول ايه. شكلها صراحه القرمشه اللي بره دي عجباني قوي. اخش على الورك دوت جايب 165 جرام. بسم الله ما شاء الله. الفخده هنا يعني ايه متربيه على العز، والصدر هنا بصراحه يعني ايه جاله ده السل. فنشوف الصدر كام جرام. الصدر هنا جايب 118 جرام. بصراحه انا مش عشان ما اظلمش المطاعم الباقيه مش عارف احسبها ازاي يعني. انا ممكن اكون حط لي ورك مكان دبوسه، انا قلت له قطعه من الصدر وقطعه من الورك. فكل المطاعم اللي هو ايه قطعه صغيره وقطعه كبيره، الا ده راح جاي حاطط لي ورك وصدر. بص هو انا شامم ريحه فراخ غريبه. بص هو الصدر طري، الغلاف بتاعه مقرمش، بس في ريحه غريبه في الفراخ انا مش عارف ايه هي. الزيت تحس الزيت نفسه اللي انت بتدوقه هنا مستعمل كذا مره، او فيها سنه تتبيله بسيطه مقبوله. الفراخ طعمها كويس، مفيش ريحه زفاره اهم حاجه. بس انا لما دوقت الفراخ من جوه من غير الدقيق دوت، الفراخ طعمها احسن بكتير ومقرمش جدا، والقرمشه مكيفاني قوي. شوف البطاطس احلى حاجه فيها ان هي متقطعه كبير زي البطاطس 61 وعليها بهارات، فدي بصراحه حلوه جدا. خش بقى على الكولسلو اللي هي بصراحه يعني انا مش فاهم دي ايه، اللون نفسه مصفر كده وفي حاجه غريبه يعني. اكتر حاجه حلوه هنا ان الخضار متقطع صغير بس في طعم حموضه زايد برضه. اتمنى ان هم يغيروا الشكل اصلا يعني. خش شوف العيش، يا رب العيش يطلع هنا طري يا رب. العيش هنا طري، العيش هنا طري والله بيتفتح اهو. بس برضو يعني برضو قديم يعني يا جدعان. مش فاهم بصراحه ليه كل بتوع فرايد تشيكن العيش بتاعهم مش حلو، مش فاهم ليه. بس يا جماعه وكده تكون حلقتنا خلصت.
واول واحد عجبني هو 61 صراحه، كقيمه مقابل سعر ان انت تاخد كل دوت صراحه حلو جدا. تاني واحد عجبني هو ريزو، يعني والطعم نفسه كان كويس، القرمشه اللي انا خدتها كانت كويسه جدا. الطعم البسيط اللي كان في الدقيق دوت ده ممكن يتحل، ممكن احنا كان حظنا مثلا جينا متاخر والزيت كان متدس شويه عليه في القلي، لكن كبراندات اللي هو هارت اتاك وبازوكا بصراحه ما عجبونيش خالص، يعني براند على الفاضي. لكن بصراحه مطاعم اسماعيليه لا، في مطاعم في اسماعيليه بصراحه انا اول مره اكتشف كده نافس براندات. وبكده ان شاء الله تكون حلقتنا خلصت عن ايه احسن فرايد تشيكن في اسماعيليه، وان شاء الله الحلقه الجايه هتبقى عن ايه احسن فرايد تشيكن سوري. فاتمنى بقى ان انتوا تكتبوا لي ايه المطاعم السوريه اللي انا اجربها من عندها. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.